هلا هلا، كيفكن يا حلوين؟ ان شاء الله تكونوا منيح. اليوم رجعتلكم فيديو جديد. وزيني احمد، انا اكلت الجرة. okay، اليوم في خبر سيء بالنسبة إلي. ولا نثبت شرجت للضوء. هلا حطيت شي دقيقتين هيك على ال charger وتشرجت. تعرفوني قد إيه بعشقه لهيدا ال lip balm، دايما وقت نصور لازم لازم ينحط على شفافي. بس خلص، يعني عم يطلع، عم بيطلع product غصبا عنه. ها ها طلع، ها طلع product غصبا عنه. كيف فلازم نقصه، لانه دايما تعرف يعني رح لكم سلسلة هي كريم مثل هيدا الكريم على اساس اصور لكم فيديو قبل نسيت. ليكو قصيته، ليكو قد مليان product، ليكو ليكو قد مليان product. عرفتوا هيك؟ فهلا let's go نعمل بهيدا. ما بدي مليان جاهزين. رح نقص من فوق عند فوق كلمة. oh my god، مليان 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 مليان. هيدا قصيناه. والله بزعل وقت اسكر ال product، قص ال product تبعوتي، بس على فكرة عادي. احضروا لي فيني هيدا هلا هون هيك، حطه هيك بهالطريقة، حطه واستغطنا، يعني عادي. بالنهاية رح نضلنا نستخدمه، بس شي يوم انا وياكم رح ننزل لحتى نجيب واحد جديد. ما عم ينزل، ما عم ينزل من هون، فاضطرينا انه نقصه. وشي يوم رح انا وياكم ندور عليه، لانه بتعرفوني قد ايه بحبه لهذا ال lip balm، وبتعرفوني كمان يعني اذا خلص ال water tint كمان رح ارجع اجيب غيره. هيدا يمكن قلتلكم يمكن تالت او تاني واحد بخلصه، هيدا التالت او التاني والله ما بعرف، ناسية. هيكم واصلا فيكم تقولوا رح يخلص، هسه في شوي انه هسه في منيح، بس انه استخدمت. وهيدا فيني بلاقيه رخيص. وال lip balm وال lip oil وهالشغلات وال perfumes وهالشغلات، بتعرفوني انه من my favorite. انا كتير بحب الكريمات والبارفانات والمرطبات الشفايف، واذا خلص اي كريم لازم ارجع اجيبه. هذا بس خلص وخلص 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 وخلصوا برجع بستخدمه، برجع بشتري واحد غيره بقصه، بستفيد من ال product هيك. لانه هلا كنت حاطته ما بينزل، ليك ما بينزل حيوان. oh my god، oh my goodness، ايه ده؟ هيك مع انه مليان هيك قد فيه، بس جامد، عشان هيك اضطريت اني افتحه. guys، مين راح على البحر؟ انا البحر ما بعرف ايمت فرجيكم شتة البحر لانه الفيديو قصي قصير. كتير كبيرة وكتير بحبيتها كشتا. okay، في موديل تاني بس ما حبيته، ما بعرف ليه حبيت يمكن لأنه في مش فيه بحر وهيك. بدي أجيب وحدة جديدة، بس إنه لا معي سنة هالشنطة جديدة، كان عندي شنطة تانية بس خلص صارت بآخر. تعرف أفرجيكم شو بحمل بقلبها. Let's go. okay، أول شي بحمله هو هالمنسفة ال cute المهضومة. هيك الكيات، ليكو ليكو شايفين انتو شفتوهم؟ لك شوفوا الفلامينجو cute. okay، بحبها كتير هالمنشفة، وهو انا اساسا يعني يا رح احطها هيك يا رح احطها هيك، بس انه غير هيك ماني رح. أنا شفت بحر، شفتها هي هي هي، مستحيل، حبيتها كتير كتير cute. okay رح فرجيكم المايو تبعي. هديك السنة هذا خلصت الصيفية وعم ضب الصيفي وعم ضب الصيفي وطلع الشتوي. في عندي ثلاثة وهيدا منهم، لا هذا الرابع، بس كان عندي ثلاثة ودرتهم. ليه سخرانين، بس هيدا جديد ما عندي شي جبته وجبت مقاس كبير كرمال. أنا بلبس بيكيني ما بلبس بوركيني. هذا مرطب الشفايف، هو كان هون بس أنا حطيته بالشنطة لأنه أنا من النوع اللي بيرطب شفايفه كتير، بس بدي أحطه هون. ما بحب أشوف الفانيتيا تبعتي ما فيها شي. okay وشورت كرمال البسه معه، يلبسه فوقه، بلبس فوقه كنزة وقت بدي اروح، فدغري بشلح هيدا وهيدا وبلبس المايو، بعدين بشلح المايو بلبس تيفي تيفي وقت اتحمم وبلبسه مع الكنزة اللي بكون لابسها فوق المايو. اكيد ما ببين المايو لانه امي بتعمل لي check، ما امي بس خالي وستي. okay طبعا شورتين موجود، ما بعرف ليه ما تسألوني، بس انه اذا ضاع واحد كمان ما نتبهدل، اذا ضاع واحد، واحد اخذها، واحد صار له شيء، انه بيكون معي extra. الصراحة انا بحط كل شيء لانه مرة نسيت المايو كلهم بالبحر، كانوا خمسة، واحد ضاع وثلاثة ودرناهم وهيدا ما حطيتهم معي. ليه؟ إذا كان معنا حدا أنا بسبح بالغميق، إذا كان معنا حدا ومعه هيدا وهيك، وحدة غرقت بدها هيك شي، ما بعرف بنحتاج نحتاج، فقلت خليها معي شو بخسر. okay شامبو بحطه معي، مع انه انا فيني اخذ شامبو هيك بس بحط بقى shower gel. هذا شامبو للبحر، ليه؟ لانه ريحته بتجنن، فتركته للبحر. وده درو ده اهم شي، هذا اهم من حياتي. صار انا ما بعمل جسمي كتير. وهول إذا بحال عطونا انذار انه هي مثلا اذا رحنا piscine وهي المي لازم نحط شي على شعرنا كرمال شعرنا ما يهتري، بيكون معنا وحدة منهم، اثنين منهم، نحكي لهادي وحدة منهم. ما عم حاج بيقولوا يفرقنا، بس انا بهالطريقة انه كله لازم، يعني انا هيك بحب شعري. وال écran وصينا على écran غيره مع انه مش جديد، بس بدي اجيب زيت لانه الزيت تبعي خلص بالصيف كله. ريحته حلوة ما بعرف، مسحت بايدي قدامها اصلي اصلي هيدا. كان الموضوع نظارات البحر نسيتهم، ف انه ما بعرف بحط معي واحد هيدا. بتعرفوا هيدا اول معيوينات، فما الي قلب ما الي قلب احطهم وين محل لانه بنساهم، بس مستحيل ارجع البسهم مستحيل. انا يعني كتير لبست صغار، في عندي كان اثنين كلهم ضاعوا، لا ما ضاعوا لقلكم، واحد انسرق وواحد نسيته عند حدا، قام بعدين قال لي ضايع، ايه سرقة، يعني مرتين انسرقت. هيك انا هيدا اللي بحطه بشنطة البحر. انتو شو بتحطوا بالشنطة تبعيتكم؟ شو بتحطوا؟ هلا كنتوا تستغربوا اثنين شورت يا جماعة، بركي انسرق شورت، صار له شي لصحاب الشورت، يكون معي شورت extra بدل ما اتبهدل، تخليني اتبهدل. ايه وإذا رحنا على بحر أنا لابسة بيكيني وكان مختلط وهيك والشباب من هونيك منا منيحة، ومشان ما فرجيهم اجري وهيك بلبسوا الشورت يعني. هي هي شنطة البحر تبعتي. انتو شو بتحطوا بشنطتكم البحر وكم مية عندكم؟ bye bye.